الوغ لا كنتو جداد مرحبا بكم، ما تنساوش تضغطوا على الاشتراك. نتمنى ان المحتوى ديال هاد الفيديوهات اللي كنقدم يعجبكم وكذلك يفيدكم. وبالنسبه للناس القدام كنبغي نشكركم على الدعم ديالكم ونتمنى انني نكون كنفيدكم كذلك. اذا اليوم ماشي بالنسبه لي عباره عن فيديو جديد، ولكن انا بالنسبه لي غادي نعتبرها سلسله جديده اللي هي عباره عن قراءات شهر يناير. كل شهر غادي ندير لكم فيديوهات، ولكن هذه الفيديوهات فيها يعني مجموعه من الافكار الرئيسيه حول مجموعه من الكتب اللي غادي نقراهم باذن الله. وكنتمنى من هذه الطريقه نحاول انني نحفزكم ونحفز راسي اكثر اننا نقراو كتب، اننا نشاركوا بعض المعلومات. وكذلك ما تنساوش تكتبوا لي في التعليق الكتب اللي قريتو او اللي باغيين تقراو وعلاش كيدويو. بالنسبه ليا وضعت ليست فيها كاع دوك الكتب اللي باغا نقرا، حتى نكتبهم لكم في الديسكريبسيون حيت صراحه ما عقلتش عليهم كاملين. بون غيكون اختلاط في اللغات، يعني يكون كتب بالعربيه، كتب بالفرنسيه، كتب كذلك بالانجليزيه، يعني باش يكون حتى تحفيز ليا وليكم انكم تقراو كتب. وحتى اللي ما كيعجبوش يقرا بالانجلي يقدر يلقى عندي هنا كتب اللي غندوي عليهم فرونسي اولا بالعربيه الى غير ذلك. ومنين جيت حسبت كنت قلت لكم بغيت نقرا حوالي 30 كتاب، وجاتني كل شهر تقريبا شي 3 ديال الكتب اولا 2 ديال الكتب بحال هكا، على حساب واش غنكون مساليه واش غادا نقدر نكمل دوك الكتب اللي بغيت. وبالنسبه لهاد الحلقه جبت لكم كتاب ديال لوران غونيل لو جور جي ابري ا فيفر. بون بالنسبه للوران غونيل دائما الكتب ديالو كيعبروا على الديفلوبمون بيرسونيل ولا الفيلوزوفي ولا بسيكولوجي، كتب داخلين في هذا المجال. بالنسبه لو جور جي ابري ا فيفر كاين كيدوي على ديفلوبمون بيرسونيل، والحاجه اللي عجبتني فيه هو انه دار ميلونج ما بين ديفلوبمون بيرسونيل و اون هيستوار. كيحاول انه يعطي دروس عن طريق ديك القصه، يعني ضرب عصفورين بحجر كيف ما كنقول لك. كتكون نتايا عندك لا كيوريوزيتي انك تكمل داك القصه وتعرف شنو غادي يوقع، وفي نفس الوقت كاينين دي بارتي اولا دي زيفينمون كيعطيوك درس، كيعلموك بزاف ديال الحوايج. بون نقول لكم لي بيرسوناج اللي كاينين في هاد ليستوار. الوغ جوناثان هو البيرسوناج برينسيبال، كاين سون اسوسيي ميشيل مطلق بمرات سميتها انجيلا، عندهم بنت كلوي وعنده لا طون ديالو كي سابيل مارجي او بيان مارغي جو سي با. بون المهم راها مارجي ولكن واش مارغي ولا مارجي. الوغ واحد النهار غادا تجي عنده واحد لا بويميان وغادا تقول لك ما غاديش تقدر تكمل العام، ومن هذاك النهار غادي يحاول انه يتعرف على نفسه ويتعرف على لا فيزيون ديالو في الحياه. وبالنسبه للكتاب فراه صغير، يعني تقدروا تكملوه دغيا. بالنسبه للناس اللي ما كيعجبهمش الكتب اللي كيكونوا طوال بزاف ولا شي حاجه، فيه تقريبا 285 فيه 285 صفحه كيف ما كتشوفوا قداش. الوغ يس كيبان لي انه خرج في 2014. نقرا لكم الريزومي اللي كاينه في اللور ديالو باش نعطيكم l'idée principale ديالو اولا الريزومي ديالو. Alors imaginez, vous vous baladez sur les quais de San Francisco un dimanche, quand soudain une bohémienne vous saisit la main pour lire votre avenir. Amusé, vous vous laissez faire, mais son regard se fige et devient livide. Ce qu'il va finalement vous dire, vous auriez préféré ne pas l'entendre. À partir de là, rien ne sera plus comme avant. Et vous sera impossible de rester sur les rails de la routine habituelle. C'est ce qui va arriver à Jonathan à la suite de cette rencontre troublante. Il va se retrouver embarqué dans une aventure de découverte de soi, ponctuée d'expériences qui vont changer radicalement sa vision de sa vie, de la vie. Alors, الريزومي يعني من النهار اللي غادي تجي عنده ديك لا بويميان وغتقول ليه غادي تموت وما غاديش تقدر تكمل العام، فهنا غادي يحاول انه يخرج يدير اون بوز من الخدمه ديالو ويمشي عند العمه ديالو مارغي باش يبقى عندها، وهي اللي غادا تعاونو انه يعرف معنى ديال الحياه وكيفاش يقدر يعيشها في الاخر. صراحه فيه دي بوين بوزيتيف يعني زوين بزاف، و سيرتو بور لي جون كي سون دي زونتربرونور كنصحكم به، حيت هو هاد ليستوار فريمون كتبين كيعطي ليسون ديال لي فالور، سيرتو مع سون اسوسي ميشيل غيبين لكم بزاف ديال الحوايج اللي تعرفت عليهم. وصراحه حتى انا كنت كنشوفها بهذه الطريقه، يعني انه قال ليه واحد الدكتور ملي كتحس بلا ديبرسيون شنو تدير، قال لي كناكل الشوكولات كنشعل التلفازه، يعني احنا صراحه كاملين كنديروا هذه القضيه.
وقال لي شفتي راه هنا كاينه نفس الشيما. دائما كنحاولوا اننا نقلبوا في ليكستيريور على حلول المشاكل ديالنا للداخل. وهنا فين كاين الخطا، يعني الا كانوا عندك مشاكل في الداخل راه الحلول ديال كاع المشاكل كاين في الداخل ديالنا، في نفسيتنا، في ذاتنا، في التفكير ديالنا الى غير ذلك. ف كنصحكم به فريمون زوين. عطاني افكار جديده، تعرفت فيه على مجموعه من الحوايج. نقدر نقول لكم ما بين لي رومان ديال لوران غونيل كاين لو فيلوزوف كي نيتي با ساج، كاين لوم كي فولي اتر heureux. دونك بين هاد الكتب حتى هما يكونوا كيدويو على الديفلوبمون بيرسونيل ولا لا فيلوزوفي ولا البسيكولوجي. بون هذا هو الكتاب ديال لو جور جا بري ا فيفر اللي كان فيه ان ميلونج ما بين اون هيستوار و ديفلوبمون بيرسونيل. عطاني بزاف ديال صراحه معلومات، وكذلك عطاني دروس تعلمت منه. وتخيلوا نتوما شي نهار جاتكم واحد لا بويميان تقول لكم غتموتوا شنو غديروا؟ صراحه الدروس اللي فيه فريمون زوينين واستفدت منهم، وكنتمنى انكم نتوما تقراوه. قولوا لي كيف جاكم وتعطيوني رايكم على هذا الكتاب. وبالنسبه لي قريت التعاليق ديالو فلقيت لا بلوبار ديال الناس تيدويو عليه مزيان، يعني ما كاينش دي كريتيك على لوران غونيل. اذا كان هذا هو اول كتاب في اول حلقه ديالنا بدايه شهر جونفي. صراحه ما كنتش قريته في جونفي ولكن كملته في جونفي، فكنتمنى انه يكون عجبكم. تسناوني الحلقه الثانيه باذن الله، اولا الحلقه الثانيه في السلسله اللي غادي ندوي لكم وقيلا يكون كتاب بالعربيه. نقول لكم كتاب ولا بلاش؟ المهم غادي ندوي وقيلا على قوه عقلك الباطن، حيت هو صراحه كنت قريته شحال هادي، ولكن واخا تنقرا تنعاود نرجع ليه. انا ديما تمشيش ما تخرجش على الموضوع. المهم كان هذا هو الفيديو ديال لو جور جا ابري فيفر ديال لوران غونيل. كنتمنى انكم تقراوه حيت زوين وكيعطي معلومات زوينين وفادني صراحه. حتى الفيديو الجاي باذن الله، والسلام عليكم.